لكل اسره، وتحية للطاقم ديالها، وتحية ليك خالد الغزالي خويا العزيز، وتحية للجمهور ديالي سواء داخل المغرب او خارج المغرب. لا فاطمة، اعطينا فين غبتي، فين كنتي؟ يعني تنشوفك من الزمن الجميل وانت لا وجد لك لا في المغرب ولا في اوروبا على ما اظن، اعطينا علاش. اخي، انا ما غبتش على الميدان الفني. الميدان الفني دائما في المخيله ديالي وفي القلب ديالي، والفن عايش معايا سواء في الكبار ديالي ولا في الصغر ديالي، ولكن كانت ظروف، ولحد الان انا كنسال نفسي علاش غبت، ما عرفتش واش غبت ولا غيبوني، والله اعلم. والجديد ديالك؟ الجديد ديالي ان شاء الله عندي ثلاثة ديال القطع مع الخزيمي، الكاتب والملحن الخزيمي، ونتمنى من الله تكون في حسن ظن الجمهور ديالي لا داخل المغرب ولا خارج المغرب، لانني كتجيني عروض، كيجيوني اغاني، ولكن ما بغيتش نبان في اقل مستوى اللي كان فيه الاسم ديال فاطمة الشباعي شحال هادي.